الله بارك الله. يرضى بعرب سلمر أجمعينه حفلر منظوري أبو عربي خطابات الجرو عرر طالب علم مولوي محمد عزيز جماعة دورة شريف فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كثير الشان كبير الشان جلي البرهان كثير الغفران، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين، وبعد، فقد قال الله تعالى في شهر ذي الحجة: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وتفسيرها عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والفجر وليال عشر الأضحية، والوتر يوم عرفة، والشفع يوم النهار. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الشهور شهر رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة. أيها المستمعون الكرام، اعملوا أن في هذه الشهر فضائل كثيرة جدا، منها الحج والأضحية والصوم والتكبير وإحياء ليلة العيد. أيها الحفلة الكرام، اشكروا واعملوا بالخلوص، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد بتوفيق الله تعالى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ المبين. أنا من طلاب الجامعة الحراء الإسلامية محمد عزيز، غفر الله العظيم الحكيم العليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.